بونجور، معكم انجينير تيليكوم ريزو. بون aujourd'hui غنهضروا على واحد التيرم اللي ولينا كنسمعوه بزاف لي ديرنيير زاني ديالنا، اللي هو الانترنت دي زوبجي و بيان لاي او تي. بون aujourd'hui غادي نفهموا دو كوا ساجيتيل، وغادي نقدروا ميم با انا بار لا سويت نديرو حنا يعني كونسيبسيون ديال لي بروجي ديالنا بازي على الانترنت دي زوبجي. بوركوا با غادي ندوزو الكور. غادي نبداو بإون بتيت انتروداكسيون، بي غادي نشوفو المارشي د لاي او تي، من بعد عندنا لي كونسيبت فوندامونتو، وغادي نشوفو حتى لانتراكسيون انتر لو مون نيميريك et le monde physique ou l'infrastructure pour l'IoT, et puis les solutions technologiques. Bon, pour l'introduction, donc اول حاجه حنا كنطرحوها في بالنا c'est quoi un objet connecté. Tout simplement un objet connecté هو un objet communicant. Ça veut dire واحد لوبجي اللي عنده لا كاباسيتي باش يهضر معايا، باش يشونجي معايا لي دوني ديالو، باش ياخذ من عندي دي دوني او ميم طون يصيفط ليا ميم با لي دوني ديالو. بون هذه اون ديفينيسيون تري سامبل. ملي تنهضروا على بليزيور اوبجي كونيكتي، هنا كنهضروا على ان ريزو دوبجي كونيكتي. ملي تنهضروا على ان ريزو دوبجي كونيكتي، هنا كتولي عندي واحد ديفيكولتي. دونك الا كانوا عندي انا غير اكزامبل ديال 10 ديال لي زوبجي كونيكتي، الا كانوا كيهضروا بيناتهم، دونك كيفاش غنديستانغي انه تيل ميساج راه جاني من عند تيل اوبجي، او بيان جاني من عند لوبجي بي او بيان لوبجي سي. دونك ما غاديش نكون انا عارفه اكزاكتومون هذاك الميساج منين جاني، و انا اوبجي اللي صيفط ليا هذاك الميساج، ولا انا اوبجي اللي يهضر معايا اون جينيرال. بون هنا في كاينه عندي لا نوسيون ديال ليدونتيفيون او بيان ليتيكيت او بيان لادريس. يعني هنا خاص انا اول حاجه نفهمها انه اي اوبجي كونيكتي فهو ان اوبجي فيزيك كونكري، بلوس انه عنده واحد لادريس ديالو، يعني واحد العنوان ديالو هو اللي يقدر ابارتير من هاد لادريس يصيفط لي انا لي دوني ديالو، ونكون عارفه انا دو فيان، يعني شكون اللي صيفط لي هاد الميساج. اي بلوس حتى الا انا بغيت نصيفط لي بار لا سويت ميساج ولا كوموند او بيان شي حاجه، غادي نكون عارفه اكزاكتومون لمن انا غادي نصيفط هذاك الميساج. اكزامبل على لي زوبجي كونيكتي، كاينه ام تو ام اللي هي ماشين تو ماشين، يعني دو ماشين. هذه اول حاجه كانت هي دو ماشين كونيكتي بيناتهم بوين تا بوين، يعني كونيكتي يعني غير سوا فيلير ولا هذا، وتقدروا انهم يتيشونجوا بيناتهم لي دوني سون انترفونسيون هيومان، يعني بلا ما يكون بيناتهم واحد لتر هيومان. ودابا فهمناهم، غادي ندوزو لي زوبجي تراديسيونيل، يعني اللي كنا كنخدموا بهم شحال هذا، هما لي سمارت فون ديالنا، لي بيسي ديالنا. يعني ابارتير من سمارت فون تقدر انك تشوف فيسبوك، يوتيوب، جوجل، دونك تنافيغي فين ما عجبك. عند لي ديسكتوب ديال لي بيسي ديالنا حتى هما كنخدموا بهم في الانترنت عادي، لي سيرفور اكسيتيرا اكسيتيرا، لي طابليت. ولكن كاينين دي نوفو زوبجي كونيكتي اللي قبل كانوا دي زوبجي ناتيف ما تيهضروش، يعني دابا ولاو قدروا انهم يعطيوني ليطا ديالهم، بحال الفيكول، بحال ميزون، بحال الكتروميناجي، يعني لي زاباراي ديال الكتروميناجي. يعني بزاف ولاو عندي انا لي درون اللي وجو كتسمعوا بهم دابا. بون بزاف ديال لي زوبجي اللي كانوا قبل دي زوبجي عاديين ولاو عندي انا دابا دي زوبجي كونيكتي. اي بوي علاش عندنا لاي او تي؟ دونك منين جاتنا لاي او تي؟ بون لاي او تي جاتنا من الريفولوسيون ناتوريل ديال لي تكنولوجي. يعني حنا شنو هو لو بوت برينسيبال ديالنا؟ هو اننا نفاسيليتيو لي طاج ديالنا، يعني ان واحد لاطاج اللي كانت ديفيسيل علينا تولي فاسيل. هنا من جات عندي انا هذيك ليفولوسيون تولات عندي شي حاجه سميتها الانترنت دي زوبجي، لانه بروميير يعني البروميير بوت ديالها هي انها تفاسيليتي عليا انا باغ اكزومبل لا في كوتيديان ديالي. انا نعطيو اكزومبل سامبل، اوليو باش انني انا نهز معايا توجور لي كلي ديال الدار، علاش انا الدار اللي انفو نقرب حداها تحل اوتوماتيكمون تحل الباب. بون هذا اكزومبل، يعني باش نفاسيليتيو علينا ان سيغتان طاش. علاش باغ اكزومبل الماشين كافي ديالي انا نحققها باغ اكزومبل على 7 د ماتان، اون فوا توصل 7 د ماتان هي تصايب ليا كافي، وليو باش انني نوض نكرفاس عاد نصيب الكافي ديالي. دونك هذا هو البوت.
وهنا علاش بانت عندي انا شي حاجه سميتها لايوتي. عاد بالنسبه لي زونتربريز هي فيها واحد الريدكسيون ديال الديبونس، فيها واحد ليكونومي. اكزومبل اوليو باش اني نجيب واحد لاتر هومان اللي يخدم ليا بوندون باغ اكزومبل 8 اور غادي يخدمها كامله 8 اور، هنا يعني كيولي عندي انا مثلا يعني البيرفورمانس ديالو ما تيكونش هو هذاك، الكاليتي دو طرافاي ديالو يقدر ما تكونش على اوتور، يعني بزاف د الحوايج كيوليو عندي. يعني هنا انا كوني نخسر فلوس اوليو باش اني نربح فلوس. دونك شنو انا غنجيب واحد لوبجي او بيان 3 اوبجي ولا 5 اوبجي نكونيكتيهم بيناتهم ويديروا لي هذيك لاطاش، غتكون عندي البيرفورمانس طالعه، غتكون عندي الكاليتي دو طرافاي طالعه بيسكو كيخدم عندي 24 اور سور 24 اور. يعني هنا كتولي عندي واحد ليكونومي. عاد في لي زاني 2020 غتولي عندي اوتو، يعني غنولي نهضر على 50 مليار دوبجي كونيكتي. بغيت نحل واحد القوس بوغ لي جون د ريزو اللي غيفهموني مزيان. بون علاش دابا ولينا كنهضروا انه يقدر يولي عندي واحد 50 مليار دوبجي، علاش قبل ما كناش كنقولوها؟ دونك كيف ما هضرنا قبيله على لادريس، يعني شاك اوبجي خاص تكون عنده واحد لادريس ديالو. هنا فين كان عندي البروبليم، بما اننا كنخدموا بواحد السيستم اللي كيتسمى الاي بي في 4 اللي هو اللي كنقدروا ناخذوا منه لي زادريس. هاد الاي بي في 4 يعني ليسباس ديالها ليميتي في كيلكو مليار ou bien quelques millions, je sais pas exactement شحال. بون هذاك ليسباس ديالها اني با سيفيزون، يعني ما قدنيش باش انني ندير بزاف ديال لي زوبجي كونيكتي يعني نكونيكتيهم اونتر وشاكان يكون عنده ادريس اونيك ديالو. هاد لي زادريس يلاه قدوني في الانترنت، في لي روتور، لي سيرفور، لي سيت ويب وهذا. بون هنا فين جات عندي الريفوليوشن اللي ولات عندي الاي بي في 6. اي بي في 6 هي يعني ليسباس دادريساج ديالها كبر بزاف من اي بي في 4، وهاد الاي بي في 6 غتخلي انه لي نومبر دوبجي كونيكتي يكونوا يعني يقدروا يفوتوا ميم با هاد النومبر ديال 50 مليار. بون دابا غنسد القوس غير بتيت انفورماسيون pour les gens de réseau. D'abord, il y a les domaines d'applicatifs pour l'IoT. Donc, les domaines d'applicatifs, soit le ville intelligence, on a qu'un choufou circulation routière, ou on a qu'un choufou l'environnement intelligent, sécurité, logistique, contrôle industriel, ou même partie santé, ou l'agriculture intelligente, domotique. Il y a بزاف ديال les domaines où ils sont dans chauffiهم أنا l'internet des objets. Passons le marché de l'IoT. Donc marché de l'IoT كيف ما كتشوفوا انه يعني الريفوليوشن ديالو راه très élevé، يعني ولات عندي واحد entre 2013 حتى ل 2020 راه بيان سور كاينه واحد الابجريد اللي هي طالعه. بالنسبه لي كانتري وبيان لي بيي اللي هما انتريسي بلايوتي كنشوفوا هنايا عندنا كوريا، دنمارك، السويد، دونك بليزيور. بون دابا غندوزو لا لوطخ بارتي اللي كنهضروا فيها على كونسيبت فوندامونتو ديال لايوتي. كيف ما كتشوفوا هنايا افون لانترنيت دي زوبجي كيفاش كان عندي انا لو موند نيميريك مع لو موند فيزيك، يعني كانت واحد لا سيباراسيون اونتر لي دو موند، ساشون كو هاد لي بيريفيريك كي كومونيكيو مع بعضياتهم، يعني زانفورماسيون كي سيركوليو. ولكن هنا نون كل اوبجيكتيف كل اوبجي بوحدو عنده ليسباس ديالو، ولكن نون كومونيكون يعني ما كيهضرش عندي. ولكن ملي ولات عندي انا الانترنت دي زوبجي دونك كنشوفوا انهم حتى دوك لي زوبجي اللي كانوا عندي انا قبل بوحديتهم ولا حتى هما عندهم لا كاباسيتي باش انهم ايشونجيو لي دوني ديالهم. بون هنا كتشوفوا انه الميزون حتى هو اللي يقدر يصيفط لي زانفو ديالو، الفيكول ديالي انا ولا الفواتور ديالي انا حتى هي ولا تقدر تصيفط لي البوزيسيون ديالها، كونسوماسيون دو فيول اكسيتيرا اكسيتيرا. يعني الالكتروميناجي ديالي انا اللي كاين في الدار حتى هو يقدر انا اونفويي لي لي دوني ديالو. دونك هنا كاين واحد ديفيرونس اللي هو كبير، وليت كنقدر ان حتى دوك الموند فيزيك وليت حتى هو رديت عنده واحد لا ليزون مع الموند نيميريك، يعني كلشي ولا عندي كيصيفط لي زانفورماسيون ديالو. بون هنا تيقول لك انه قد ما كان عندي انا لي زوبجي كونيكتي قد ما انا تيكونوا عندي دي نوفو فونكسيوناليتي، وكتكون هذاك ليفيكاسيتي ديال الريزو ديالي كتكون طالعه. يعني انك
ملي كتكولابوري الخدمه ديال اولا الطاج ديال باغ اكزومبل هاد لوبجي مع لوبجي الاخر مع لوبجي الاخر وتي انفويي لي دوني بيناتهم. هنا كيولي عندي انا دي نوفو فونكسيوناليتي كاينين، تيولي عندي واحد الكاباسيتي ولا واحد التريتمون لي زوينه. مي توجور عندي دي بروبليماتيك. من اهم لي بروبليماتيك اللي كاينين يعني كاين دي بروبليم د سيكوريتي، كاينين دي بروبليم انه قدر مثلا ان اوبجي اللي اريتي الفونكسيوناليتي ديالو، يعني يحبس ليا الفونكسيوناليتي ديالو مابقاش خدام، سكو في انا وتي يعني تيحبس ليا حتى الاخرين. نعطيو اكزامبل سامبل. مثلا انا الا كان عندي انايا السمارت هاوس ولا المنزل الذكي كيف نقولوا ليه حنا، وانا يعني انا كونيكتي بيه اترافير التليفون ديالي، يعني التليفون ديالي اللي كيبقى يعطيه واحد ان سارتان انفورماسيون اللي هي مثلا بوزيسيون جي بي اس ديالي. قد ما قربت الميزون ديالي قد ما دوك لي كوردوني جي بي اس كيبداو اشاك فوا كيبدا يعطي لي كوردوني جي بي اس ديالي، دونك باش يعرفني انا فين، واش قربت ولا باقي. ملي تنقرب تيحل سوا الكراج سوا الباب سوا تيشعل الضو. بون نعطيو اكزومبل انه كان عندي انا مشكل في التليفون ديالي وبقى كيعطي اون سيغتان ادريس اللي هي ايروني، ولا بقى كيعطي واحد لي كوردوني اللي هما ايروني. مثلا بقى كيعطي بانني انا بعيد ولا خارج لشي بلاصه، ولكن انا راني قربت. دونك في هاد الكالا يعني عندي بروبليم سيكوريتي، انا ما نقدرش نحل الباب، غادي يلقى كلشي مسدود، دونك بزاف د الحوايج. دونك في حال هكا مازال كاينين دي بروبليم او نيفو د لايوتي، ولكن هذا سانوبيش با انه راه مره يعني ماشي ديما كتوقع، وكاينين دي سوليسيون بيان سور، يعني توجور كنقلبوا على دي سوليسيون لي بروبليم. دابا غندوزو لانتراكسيون. دونك بون من هنا غادي نبداو نهضروا على لي بارتي اللي هما تري انتريسون في لايوتي، اللي هما عندنا لانفراستركتور اونتر ou bien l'interaction entre le monde numérique et le monde physique. هنا غادي نفهموا اكزاكتومون شنو كيوقع وكيفاش هذاك ليشونج كيوقع ليا، ولكن باش نفهموا اكثر خاصنا نهضروا على واحد دو زيليمون اللي هما لي زيليمون برينسيبال في هاد ليشونج، اللي هما لي كابتور و لي اكسيونير. بون لي كابتور هما اللي كياخذوا ليا لي انفورماسيون من لو موند فيزيك وكيترانسميتيوها ليا فيغ un système informatique. Et contrairement, les actionnaires qui ياخدوا l'information à un système informatique ou qui déroulent un certain tâche على le monde physique. Donc الاولى كتاخد لي les informations من le monde physique وتعطيها لي لواحد unité de traitement ou bien واحد système informatique. وبالنسبه لي actionnaires انهم كياخدوا لي l'information من système informatique وكيديروا لي واحد un certain tâche على le monde physique. اكزامبل ديال لي كابتور اللي هما يعني en fait les capteurs كيشدوا لي واحد الغراندير فيزيك وكيحولوا لي ان سينيال الكتريك، اي بوي هذاك السينيال الكتريك كيدير ليه نيموريزاسيون وكيترانسميت ان سيستيم انفورماتيك. دونك هنا كيبينوا لنا اكزاكتومون هذوك لي كابتور كيفاش كيرياجيو ولا كيفاش كيخدموا. هنا غادي نعطيو ان اكزامبل لي تري سامبل. لي عندي هنا كابتور اللي غادي يكابتي ليا التمبيراتور، اي بوي غادي يحول ليا هذيك التمبيراتور لواحد سينيال الكتريك، من بعد غادي تنيموريزا عندي انا هاد السينيال الكتريك وغادي ترانسميطا لواحد سيستم انفورماتيك و بيان واحد يونيتي دو تريتمون. عندي بزاف ديال لي زيكزامبل ديال لي كابتور، دونك سوا تمبيراتور، بريسيون، لومينيتي، بوزيسيون، فيتيس اكسيتيرا. بالنسبه لي زاكسيونير دونك الكونترير، كيف ما قلنا انهم هما كيديروا واحد لاكسيون على لو موند فيزيك، يعني كيشونجيو ليطا لواحد لوبجي فيزيك. باغ اكزومبل لومب، يعني يقدروا انهم يشعلوا ليا واحد لا لومب يطفيوها ليا دونك اكسيتيرا. بالنسبه لي زاكسيونير عندي سوا اليماج دان اكليراج، اليماج دون ماشين، كوموند روبو، كوموند دو موتور. دونك كاينين بزاف ديال لي تيب ديال لي زاكسيونير. ا سو مومون لا غنكونوا قادرين نفهموا كيفاش كيوقع عندي هذيك لانتراكسيون ما بين لو مون فيزيك اي لو مون نيميريك، ما اننا فهمنا لي رول برينسيبال ديال لي كابتور اي لي زاكسيونير. دونك بحال غادي نشدوهم بجوج وغادي نديروا ليهم الفيزيون. بون لي كابتور ou bien لي كونديسيونير كياخذوا عندي واحد mesure d'un grandeur physique كيديروا لا ترانسميسيون ان سيستم انفورماتيك بواحد l'unité de traitement
اللي هي كانت عندي من قبل في لو مون نيميريك. اي بوي كيديروا يعني كياخذني انا هذاك سيستم انفورماتيك كيدير ان سارتان تريتمون على ديك لي دوني وتيدير لا ترانسميسيون لي زاكسيونير، يعني لي زاكسيونير كيديروا واحد لاكسيون على ان اوبجي فيزيك. دونك هنا في كتكون عندي انا داك الانتراكسيون ما بين لي دو. اكزومبل اللي هو سامبل اللي هي الكوموند او بيان لاليماج دو ليد. كيف ما كتشوفوا انا الكوموند عندي او بيان كتجي عندي انا واحد لا كوموند من بس ديالي انا كتمشي اترافير الانترنت، كتجي ان سيستيم انفورماتيك اللي كيدير لي انا هذاك التريتمون ديالها. اي بوي كيعطيني واحد لاكسيون، يعني هنا كيولي عندي لي زاكسيونير سوا تاكتيفي عندي هنا، سواء انها كتطفى سواء انها كتشعل. هنا ان اكزومبل اللي هو كومبليكي على ليكزومبل اللي قبل منه. بون عندي انا هنايا الديسكتوب توجور عندي انا هو يعني لونيتي دو كوموند كيعطيني انا واحد لا كوموند اترافير الانترنت، بي كتمشي عندي انا السيستيم دو تريتمون اللي هو سيستيم انفورماتيك. هنا عندي ان ريلي اللي تيحل ولا تيقطع ولا تيخلي لي كورون باس، يعني سوا تيقطع لي الالكتريسيتي او بيان كيدوز لي الالكتريسيتي باش انني نقدر ناليمي هاد لا ماشين. هنا جينا لا بارتي لي تري امبورطونت، يعني كيفاش نعرفوا انا كيفاش عندي انا لانفراستركتور ديال لاي او تي. كاينين جوج ديال لي تيب ديال لانفراستركتور. كاينه لانفراستركتور اللي هي لوكال، يعني كلشي عندي ميم لوكال، كلشي عندي عنده ليزون فيلار. هنا عندي الموديول الاولاني، الموديول ديال لاي او تي الاول الثاني الثالث، دونك كاع لي زوبجي كونيكتي عندي انايا عندهم واحد لا كونيكسيون اللي هي فيلار مكونيكتين مع السيرفر ديالي. كاينه واحد لا باز دو دوني اللي هي كاينه في الاكستيريور، وعندي انا واحد نيوتي دو كونترول. بون بور لو سيرفر عندي انا هو نيوتي دو تريتمون. يقدر يكون عندي انايا ما يكونش عندي انا هاد لا باز دو دوني ويكون عندي انايا الباز دو دوني انتيريور على انترن ديال السيرفر، ولكن قد ما كان عندي انايا يعني قد ما لي دوني اللي كياخذ عندي وكيستوكيهم عنده على الانتيريور كبار، قد ما التريتمون ديال هاد السيرفر كتقل ولا البيرفورمانس ديالو كيهبط. دونك داكشي علاش ديما كنديرو حنا واحد الباز دو دوني اللي هي خارجه على السيرفر. دونك هادي واحد لانفراستركتور اللي هي لوكال واللي هي سهله. بون هنا لا، هنا دخلنا فيها لا نونسيون ديال الانترنت او بيان ريزو دانترنت. هنا عندي لي فيلار وزدنا عليهم يعني لي موديول سون فيل يعني كونيكتي اترافير لو واي فاي. هنا زدنا الانترنت او بيان الكلاود، يعني هاد لي زانفورماسيون كامله كيتجمعوا عندي وكيمشيو اترافير الانترنت للسيرفر ا ديستانس اللي هو اللي تيدير لونيتي دو تريتمون كيعطي الباز دو دوني او بيان سور كيعاود يعطي لي كوموند لونيتي دو كونترول او بيان كيعاود يعطي لانفورماسيون لونيتي دو كونترول. قبل كان عندي كلشي لوكال، يعني كلشي كيدار عندي في نفس البلاصه سيرفر حدا هادوك لي موديول ديالي انا او بيان هادوك لي زوبجي كونيكتي ديالي انا. هنا هنا بحال قلتي الموديول او بيان لي زوبجي كونيكتي في بلاصه وانا في اون بلاصه، والسيرفر ديالي كاين في بلاصه اخرى، باغ اكزومبل في فرنسا ولا في ايطالي ولا في شي بلاصه اخرى. دابا عندنا السوليسيون تكنولوجيك. السوليسيون تكنولوجيك يعني هنا كيبين لك كيفاش هذيك البلاتفورم ديال لايوتي خدامه عندي. دونك عندي لي كابتور لي زاكسيونير، عندي لانتيليجونس، عندي لينيرجي وعندي الكومونيكاسيون. باغ لا سويت ملي غنبغيو نديرو حنايا نوتر بروبر، يعني غنديرو البروجي ديالنا حنايا ديال لايوتي، غنوليو نهضروا على هاد الخمسه هادو هما لي برينسيبال كنهضروا عليهم. كنهضروا على لي كابتور، يعني انا شنو اللي انا بغيت نميزوري، شنو هما لي زانفورماسيون اللي انا بغيت، واش بغيت طومبيراتور، واش بغيت لوميديتي، واش بغيت يعني لوميديتي. يعني كنولي انا نسول راسي انا شنو هما لي زانفورماسيون اللي بغيت. لي زاكسيونير شنو هما لي طاش اللي انا بغيتهم يتيكزيكوتاو، واش نطفي اون لامب، واش نحل الباب، واش ندير ان سارتان طاش، واش يعني هنا كنولي توجور هادو هما الحوايج اللي كنبقى نسول راسي عليهم. بالنسبه للانتيليجونس يعني هنا كنشوفوا التريتمون، هنا كنهضروا على كوتي تريتمون. هاد لي دوني كيفاش بغيتهم، يعني بغيت انا ندير ان سارتان كالكول، يعني ناخذ واحد الغراندور نشدو ندير عليه ان سارتان كالكول عاش نقدر ندير لاكسيون ديالي. يعني هنا كنولي في الانتيليجونس كنولي نهضر على التيب ديال الكالكول اللي انا كندير. بالنسبه للانرجي
هذه واحد يعني parmi les principales يعني les principales نقدر نهضر عليهم انا في واحد البروجي اي او تي. يعني انا هذاك البيريفيريك او بيان هذاك لوبجي كونيكتي شحال يقدر يكونسوم ليا ديال لينيرجي، باش نعرف انايا واش غادي نبقى لي ملي نيشان ديليكتريسيتي ولا ندير ليه دي بيل ولا ندير ليه الطاقه الشمسيه. دونك هنا كنبدا نسول راسي على لينيرجي. بالنسبه للكومونيكاسيون كنبدا نسول راسي انا هادوك لي زانفورماسيون ديالي كيفاش غادي يمشيو ليا لوطر يعني لينيتي دو تريتمون، يعني كيفاش غادي يوقع عندي لونفوا دوني ما بين لي زوبجي و لينيتي دو تريتمون. واش اترافير لو ويفي، دونك ان التكنولوجي غادي نخدم انا، واش ليزون فيلار، واش ويفي، واش بلوتوث، واش زيغبي، واش يعني هادو هما اللي برينسيبال شوز اللي انا كنهضر عليهم واللي كنحطهم واللي بيان كنوطيهم مزيان ملي كنبغي ندير واحد لا كونسيبسيون ديال البروجي ديالي انايا. دونك هنا عندي غير يعني هنا كنعاودو نهضروا على دوك يعني لي برينسيبال شوز اللي عندي انايا، اليمونطاسيون، بلاتفورم، انرجي. دونك هنا اللي كنبداو نهضروا عليهم. هنايا غادي نبداو نهضروا على يعني الحوايج اللي انا توجور خاصني نحطهم، يعني الكاركتيرستيك جينيرال ديال البلاتفورم ديالي انايا، او بيان ملي غادي نبغي انا ندير ان بروجي خاصني نفكر فيهم. يعني البويسونس دو كالكول عندي انايا، لونيتي دو تريتمون كيفاش خاص تكون عندي، الكالكول كيفاش خاصو يكون عندي. بون هنا كاينين لي كاركتيرستيك او بيان الحوايج اللي خاصني انا نكون عارفاهم قبل ما ندير الشوا ديال البلاتفورم ديالي انايا، ولا ندير الشوا ديال ولا ندير الكونسيبسيون ديال البروجي ديالي انا، اللي هما هذوك خمسه الحوايج اللي هضرنا عليهم: كابتور، اكسيونير، انرجي، communication et puis عندي l'intelligence ou bien traitement اللي هي البويسونس كالكول. ملي كنهضر على الانتيجونس كنهضر على البويسونس كالكول، يعني انا التريتمون اللي خاصني ندير، الكالكول اللي عندي، الكونتيتي ولا الكاليتي دو ميموار، يعني عندي ستوكاج واش غندير ستوكاج على الانتيريور ولا غندير ستوكاج اكسترن. دونك بزاف ديال لي كيسيون انا كنحطهم وكنبدا نجاوب عليهم باش نعرف انايا يعني البروجي ديالي واش هو كوريكت ولا لا، واش غيكون عندي دي بروبليم باغ لا سويت، لانني الا مشيت حتى باغ اكزومبل درت واحد لا بارتي ما درتش لي ليتود مزيان، دونك البروجي كيبقى عندي ناقص. اكزومبل مثلا انا ما درتش ليتود انرجيتيك، دونك كي ما عرفتش انا شاك بيريفيريك ديالي انا شحال تيكونسومي، وجيت بت نخدم بلي بيل. دونك هنا سيغتان مومون لي بيل غادي يتقاداو، لانه بوتيتر هذاك لوبجي تيكونسوم ليا بزاف ديال لينيرجي، دونك ساعه ساعتين البيل غادي شارجي عندي. داكشي علاش من اهم الحوايج انه انا نحط كاع هاد لي كاركتيرستيك ونبدا نريبوندي عليهم وحده بوحده وندير ليتود لشاك اونيتي. بون الفيديو ديالنا غيسالي هنا، ولكن هذا ما كيعنيش انه الكور سالا. كاينين دوطرو بارتي في الكور. كاينه لا بارتي اللي جايه هي الشوا د ماتيريال، كيفاش انا غادي نقدر ندير شوا د ماتيريال، كيفاش غادي نقدر ندير واحد لا كونسيبسيون، يعني بزاف الحوايج غادي نشوفوهم في لا دوزيام فيديو ان شاء الله. بالنسبه لي تكنولوجي اللي كاينين، يعني لي كومونيكاسيون، واش ويفي شنو الفرق بيناتهم، ويفي، زيغبي، بلوتوث، وغادي نهضروا على حتى لي يعني لي ريزو اللي وايد اريا بحال لورا، بحال سيك فوكس، بحال بزاف. يعني هادو دي شوز اللي هما نوفو و انتريسون في لايوتي. دونك pour la prochaine vidéo ان شاء الله.